كنا بألف خير وصحة وعافية. طيب اليوم قلنا يعني هاسوي يعني أول مرة يعني أطلع صوتي يعني جايز يعني قبل ما أدخل هذا الماب يعني قالوا يعطي روبوكس فجربت جربت الماب يعني قالوا هيك فقررت أجربه معكم. طيب يعني أعطوني السالفة هيك سالفة الألف. جايز تقدرون يعني تعطوني سالفة أي شي صار لكم موقف كذا وهشوف كذا يب وهسوي إن شاء الله فيديو تسألوني أسئلة وأجاوب عليها وكذا. اوكي كمان تعرفوا ليلى يعني هي صديقتي طبعا جت البحرين يعني ما بتعرفوا يعني هي عراقية يعني بس تعيش بالبحرين. هي طبعا يعني كذا أعوذ بالله روح يلا الله. طيب ايش هذا فله كلهم هي أعوذ بالله. لا أبي أطوف قبلكم. لا تطيحيني والله إذا طيحتيني بس والله حلفني بالله استغفر الله. لا تطيحني. أعوذ بالله. طيب يعني طيب جايز يعني هيك كان بلوصف لايك شير سبسكرايب باي يعني هيك يعني جربت أشوف التطبيق الجديد يعني اللي حملته يعني غير الصوت حبيت أجربه. شايكم بالصوت الجديد. أوكي باي.